عارف اللحظة الغريبة دي؟ تبقى ماسك المصحف أو فاتح تطبيق القرآن وتقول لنفسك هقرأ ربع أو حتى صفحة، وبعد دقيقتين تلاقيك قفلت. مش لأنك مش بتحب القرآن ولا لأنك بعيد، بس لأن قلبك اتعود على السرعة، على السريع سريع حتى مع ربنا. احنا بقينا جيل كله ماشي بسرعة زيادة عن اللزوم. نفتح فيديو 3 ثواني ونقفل، نسمع مقطع 10 ثواني ونسيبه. اتعودنا على السرعة لدرجة إن الهدوء بقى صعب، والقرآن هدوء، فبقينا نهرب منه من غير ما نحس. بس تعال نفكر، هو إحنا ليه كل ما نيجي نهدى نقوم ونهرب؟ علشان مش متعودين نفضي قلبنا للحظة هدوء، للحظة نقعد فيها قدام كلام ربنا من غير ما نسمع إشعار، ولا نفكر من بعد، ولا نفتح ريل في النص. ويمكن كل مرة تفتح المصحف وتقفله بسرعة ربنا بيقولك ارجع تاني، حتى لو قعدت دقيقة، حتى لو صفحة. ربنا مش بيطلب منك ختمة ولا صورة كاملة، بيطلب منك صدق. عارف أجمل حاجة؟ إن كل صفحة تقرأها حتى لو صفحة بتغير فيك حاجة صغيرة، حاجة أنت مش شايفها دلوقتي، بس هتلاقي أثرها يوم ما قلبك يتخنق وتدور على طمأنينة. اوعى تزعل من نفسك، بس ابدأ بدقيقة، وهتلاقي الدقيقة بقت 2، والاتنين بقوا 10، والعشرة بقت عادة. ويمكن تكون أقرب لربنا من ناس بتقعد بالساعات، لأنك بتحاول، وربنا بيشوف المحاولة قبل العدد. وما تنساش تصلي على النبي. سلام.